الحركة الشعبية، إخوة الوزراء، أخواتي إخواني النواب والمستشارين، السادة الأطور، السادة الخبراء. أنا في البداية بغيت أقدم بالشكر والتقدير للذين ساهموا في إنجاح هذا اللقاء ترتيبا وتحضيرا واستضافة. أيضا بالمناسبة أقدم شكري وتقديري للسيد رئيس مجلس المستشارين على حضوره، وأيضا على مجهود المكتب رئيسا ومكتبا لإيجاد وسائل العمل. من ضمن وسائل العمل هذه الميزانية المخصصة للفرق التي طالما ما انتظرناها وطالما ناضلنا من أجلها، وأخرجت في هذه الظرفية بالذات التي نحن في حاجة إليها مجلس النواب ومجلس المستشارين. هذه الميزانية حتى تستطيع الفرق البرلمانية الأحزاب السياسية بمقتضاها تدبير وتأطير وبحث على الأفضل فيما يخص الأداء البرلماني موازاة بالأداء الحكومي. كما تعلمون فالحكومة لديها أطر ولديها خبراء ولديها دواوين، والبرلمان ليس لديه لحد الآن إلا شيء قليل جدا من وسائل العمل. هذه نقطة إيجابية جدا نتمنى أن تتطور حتى نصل جميعا إلى توفير وسائل العمل للبرلمان بغرفتيه، حتى نصل إلى ما وصل إليه بعض الدول المتقدمة، خصوصا أننا نحن الآن نعتبر من الدول المتقدمة برلمانيا. سمعنا في الذكرى الخمسينية في الأسبوع الفارط لشهادات كبيرة جدا لرؤساء البرلمانات ورؤساء المناطق على أن البرلمان المغربي وصل إلى نضجه، طبعا بدءا من سنة 1958 اللي تأسست فيه التعددية، مرور بمراحل مختلفة، يعني الثنائية البرلمانية ثم البرلمان بغرفة واحدة ووصول إلى البرلمان بغرفتين، بمعنى أنه وصلنا إلى مستوى رفيع، وكانت مساهمات فعالة رغم الإكراهات ورغم العراقيل التي وجدها البرلمان في طريقه في سبيله، وهذا شيء عادي جدا. إذن هذه وسائل العمل لابد أن نعتبرها بداية لمستقبل ظاهر إن شاء الله للبرلمان. طبعا هناك أنا سوف لن أتدخل في الموضوع لأنه سنترك المجال للسادة الخبراء وسنشارك إن شاء الله في النقاش. فقط أردت أن أشير إشارة عابرة إلى ضرورة إخراج قانون تنظيمي إلى حيز الوجود، لأن الوضع في المغرب قد تغير، الوضع تغير. يعني الأسئلة التي كانت تطرح علينا في السبعينات والثمانينات والتسعينات وبداية الألفية الثانية ليست الأسئلة اللي تطرح الآن بمقتضى الدستور الجديد. إذن الدستور الجديد يقتضي مباشرة من الحكومة أن تتقدم بالقانون التنظيمي للمالية لنستطيع تغيير طريقة العمل في البرلمان. الطريقة اللي كنشتغلوا بها طريقة قديمة جدا ولا تستجيب للحاجيات الراهنية. ثانيا هناك لثار انتباهي في الميزانية المقدمة على كل حال لن تستجيب للإكراهات التي تتطلبها المرحلة. من ضمن هذه الإكراهات القرب، سياسة القرب لن نلبسها كثيرا ولن نجد حتى الملامح الجهوية المتقدمة والميزانية المرصودة لها، وهذا هذا استحقاق كبير جدا سيفيدنا وسنفيد المواطنين من خلالها. كذلك لثار الانتباه ايضا في الميزانية الجديدة قضية إيقاف الميزانية في 31 أكتوبر. بحثت كثير لم أجد له جواب. باش توقف الدولة شهرين راه الدولة ماشي هي الموظفين، على كل حال الموظفين ما توقفوش، ولكن
راه كاين لي فورنيسور، كاين الممولين، كاين المقاولين، كاين مشاريع ذات استبغاء الاستعجاليه. يعني هذا السؤال مازال ما لقيناش الجواب. كنتمنى نلقاو له جواب جماعي بمقتضى الذكاء الجماعي الذي نتوفر عليه جميعا. ثانيا، قضيه اخرى لم نجد لها جوابا واريد طرحها للنقاش، ايضا قضيه الاقتطاع من المنبع بالنسبه للملزمين بالضرائب. راه لا اخفيكم انني اجتمعت مع عدد كبير من رجال الاعمال والمقاولين والموظفين والاطر، ربما حتى البرلمانيين، مشاو قطعوا عليهم الفلوس من الحساب، ما شاوروهمش، ما خبروهمش. كاين واحد الشركه كنعرفها عطات الشيكات للمقاول للفورنيسور وخلصوا باش يخلصوا 15 يوم للعمال، عندهم 500 ولا 600 عامل اللي مشاو يقلبوا على الفلوس في البنك، لقاوهم مشاو سحبوهم بدون اعلان. الشيكات مشاو للمحاكم، العمال ما تخلصوش، سجن الشركه على الافلاس. ولهذا بغينا هذه الاسئله. على كل حال حنا مسرورين جدا بهذا اللقاء المبارك. نتمنى ان شاء الله ان نجد جميعا الجواب على جميع الاسئله المطروحه على مستوى المجتمع المدني والمجتمع السياسي والاحزاب السياسيه، والخروج ببعض المساهمات الايجابيه لتعديل هذه الميزانيه ان كانت هناك تعديلات. طبعا نحن ننظر في الحركه الشعبيه بحكم تاريخها وبحكم ثقافتها الى الامر كله بنظره ايجابيه، ونقول دائما الخير امام، ولكن هذا لا يمنعنا من طرح القضايا التي سنجد لها جوابا جماعيا ان شاء الله. واستسمح ان اطلت، واشكر مسبقا الاخوان المحاضرين والاخوان الذين سيغنون هذا النقاش، وشكرا لكم.